عسلامة ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نعملوا des sandwichs. ال pâte لهنا باش نخدمها ب 400 غرام فرينة، هذوما سبق وغربلتهم. باش نحط عليهم مغرفة صغيرة متاع ملح، شطر مغرفة صغيرة متاع خميرة جاتو. باش نزيد لهنا 5 مغارف زيت. donc ندخلو زيت في الفرينة مليح، نعجنو ال pâte متاعنا توا بالحليب الدافي. لهنا اللي يحب يستعمل الماء الدافي ينجم، mais sinon الحليب ما يخليش الخبزة من بعد وقت اللي نطيبوها تتقلص والا تصغر. اللي يحب يعجن بالماء الدافي راهو c'est possible كيف كيف. لهنا باش نبقى نزيد في الحليب بشوية بشوية حتىش للي نتحصلوا على pâte طرية، mais à la fois ما تلصقش في اليد. هذه ال pâte بعد ما كملت لميتها ب 230 مليلتر نتاع حليب دافي تقريبا. donc لهنا نشوفوا اللي هي ما تلصقش في اليد، mais à la fois elle est معناتها souple. هذه تو باش نخدمها 5 دقائق على الدكانه. donc عجنه ظريفة ما تستحقش برشا خدمة non plus. donc نخدموها بيدينا pour quelques minutes. عجنت العجينة متاعي 5 دقائق، j'ai formé معناتها un boudin. توا باش نقسمها على طروف، ومن بعد الطروف هذوكم باش نكورهم. باش نضمن اللي الخبزات الكل يجيو presque كيف كيف. لهنا وزنت les boules de pâte، عملتهم نتاع 100 غرام. généralement نخدمهم نتاع 80، mais المرة ذيا باش نخدمهم اكبر شوية. donc لهنا نكوروا العجينة متاعنا ونرجعوها في وسط ال bol، و surtout tout de suite après لازمنا نغطيوها مليح باش ما تشيحلناش. donc هذوما كلهم des boules de 100 غرام. اللي عنده مقلة صغيرة ينجم يعمل حتى 80. voilà لهنا باش نغطيهم بال papier cellophane مليح، ما نخليوش الهواء يدخل لهم باش ما يشيحوش، باش نخليهم يرتاحوا اقل حاجة نص ساعة، idéalement ساعة كاملة. Les sandwichs هذوما يتخدموا بصوص نتاع جبن. انا مانيش باش نعملها الحقيقة. الحشو نتاعي لهنا 100% tunisien. عندي لهنا الباقي نتاع الدجاج اللي خدمت به البنادج البارح. donc بالنسبة للي باش يجرب ال recette اكيد باش يبقى له شوية دجاج من 300 غرام اللي استعملناهم. هذوما باش نعملهم des omelettes. باش نزيد عليهم tout d'abord مغرفه نتاع معدنوس مقصوص، وعندي لهنا كعبتين عظم حطيت عليهم رشه ملح ورشه فلفل اكحل. باش نخلط هذوما الكل في بعضهم وباش نعمل des omelettes. لهنا زيت المقله شوية، تو باش نبدا نطيب في كعبات l'omelette. donc باش نعملهم صغار. ونخليوها حتىش للي تطيب باش نقلبوها على الجنب الاخر. اللي ما عندوش الدجاج هذايا ينجم يعمل دجاج مشوي ويحطه في وسط الساندويتش، يفوحوا باللفاح نتاع الدجاج. نهزوها avec معناتها une palette كيف ما هكا ونقلبوها ونطيبوها من الشيره الثانية. لهنا عندي شوية دجاج حبيت نكمل نشويه، فوحته عادي معناتها بالفحم نتاع الدجاج. كملت شوية الدجاج باش نعمل مع هذايا شوية فريك. باش نحلو ال pâte. ضروري لهنا نرشو الفرينة. فوق الرخامه. Donc وفوق ال pâte كيف كيف. نحلوا العجينة نتاعنا جويده على الاخر، ما يلزمهاش تفوت 2 ملم. وبعد ما نحلوا العجينة لهنا obligatoirement نحيو l'excédent تاع الفارينه. لهنا يلزمنا الفارينه الزايدة الكل نحيوها. لهنا ننظفوا le plan de travail نتاعنا، نشوفوا اللي ال farine اللي قعدت راهي تبدا humide، معناتها مبلوله en quelque sorte. Donc لهنا باش نعوضوها بفارينه واحدة اخرى. نشوفوا لهنا كيفاش يلزمها تكون رهيفه على الاخر de telle sorte يدينا تظهر من اللوطه. قبل ما نبداو نطيبوا في الخبز نتاعنا، لهنا obligatoirement نسخنوا القلايه على نار قوية برشا. نحطوا الخبزة باش نخليوها quelques secondes على ال partie الاولى وكيف كيف على ال partie الثانية. نردوا بالنا لهنا لا نطيبوها برشا، sinon راهي تيبس معاكم وما تنجموش تخدموا بها les sandwichs من بعد. العملية راهي ما تدومش برشا، ما يلزمناش نخليهم على الغاز، sinon راهم بعد يبسوا وكايني ما عملنا شيء وما تنجموش carrément تخدموا بهم. من بعد ما تطيب نغطيوها ب serviette قماش كيف كيف باش ما تشمش الهواء ومن بعد تولي يابسة. Donc مانيش باش نزيدها اكثر من هكايا. انا déjà سبق وطيبت كعبات كيف ما تراو. هذيا تو باش نهزها ونحطها مع خواتها وهكاك حتىش اللي نكملوا الخبزات نتاعنا الكل. كما قلنا ما ننساوش نغطيوهم كان لزم ب deux serviettes حتىش اللي نجيو نستعملوه. نحضروا توا les sandwichs نتاعنا. هذايا الخبز بعد ما برد، نشوفوا لهنا كيفاش يلزموا يكون، معناتها حاجة souple باش ما تتكسرش معاكم وقت اللي تثنيوها. ناخذوا ال pain نتاعنا. لهنا عندي شوية هريسه. بالنسبة للحشو راهو نتوما واش تحبوا، انا عندي هريسه ماهيش حارة pratiquement، شوية سلطة مشوية كيف كيف باش ناخذ منها. باش نحط شوية ماك الدجاج اللي شويتو، باش نحط عليها الجبن هذايا. Bon ناخذ لهنا الفريت اللي حضرته، نجمو نكملو كيف كيف باللي نحبو، que ce soit طروف نتاع طماطم، شوية زيتون. لهنا عندي زيتون مقصوص، نحطو شنو نحبو، بصل الاخضر كيف كيف، ونسكرو الكعبة نتاعنا. هاو علاش الخبز يلزمو يكون طري، باش كي نسكرو الكعبة يعطينا الطوع كيف ما هكايا. Bien sûr كان باش يجيكم يابس ما يتاكلش non plus. Voilà ونقلبوها. كيف ما نراوها. بعد ما عبيت les sandwichs توا باش نعديهم على ال panineuse هذيا. اللي ما عندوش الماكينة ينجم يرجعهم على القلايه، حكاية دقيقتين ثلاثة على نار عالية برشا. نردوا بالنا لهنا نطيبوهم من اول وجديد، sinon راهي ال pâte تيبس كيف كيف. Donc لهنا سخنت l'appareil مليح، وهذوما les sandwichs نتاعنا في ال plat de présentation. Donc لهنا نحطوهم مع شوية سلطة والا مع شوية فريت. ان شاء الله تكون ال recette عجبتكم، ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله.